والمواطن الضعيف ما عندوش باش يمشي للسوق. هذه كلها مشاكل، السيد الوزير، تتحمل الحكومة المسؤولية ديالها، ولكن الفلتة ديالكم، السيد رئيس الحكومة. لو كان هاذ الحكومة في مكان وفي دولة تحترم راسها كون قدمت الاستقالة ديالها، لأن سمعنا وزير قبل قليل تيقول ما فاهمش ذاك الشي اللي واقع في l'ARAN. العذر أكبر من الزلة، إذا كان وزير ما عارفش، أش جالس تيجاوب المغاربة؟ هذا وزير ما فاهمش أش واقع في أسميتو في l'ARAN. للأسف على هذا الوضع اللي احنا فيه، السيد الوزير. شكرا لكم. شكرا السيد المستشار. الكلمة للسيد الوزير للرد على التعقيب. عظيم، أنا ما عندي علاقة بذاك الشيء اللي كنت كتقول. الوضع ديال المغرب عظيم في المالية العمومية ديالو، والمغرب اليوم خاضع لسنة صعيبة ديال الجفاف، ومع ذلك الوضع عظيم. ثانيا، حشومة عليك السي المحراش، عيب عليك تقول على رئيس حكومة المملكة المغربية ديال بلاد عندها 12 قرن أنه كتجي البصلة. عيب، حرام عليك. وكنهضر معك بالوطنية وبالحق. وزير رئيس الحكومة المغرب كيتقدى بحال المغاربة، ما كاينش الامتيازات، راه عيب هذا الشيء، ما كاينينش. أنا وزير دابا، أنا كناخذ البصلة ولا كناخذ الحليب، حرام هذا الشيء. شكرا السيد الوزير. نتكلموا على بلادنا بهذا الشكل السي المحراشي. شكرا السيد الوزير. شكرا. ضربوا سياسيين الطيطير. السيد الوزير المحترم. شكرا السيد الوزير، شكرا. شكرا السيد الوزير، وشكرا له على مساهمته معنا. ننتقل إلى السؤال الموجه. ننتقل إلى السؤال الموجه. ننتقل معذرة السيد الوزير، معذرة السيد الوزير، معذرة. ننتقل إلى السؤال الموجه إلى السيد الوزير المنتدب لدى رئيس الحكومة المكلف بالوظيفة العمومية وتحديث الإدارة، وموضوعه إدماج حامل الشهادات.